ولا اقول لك، تقول لي اه، وانا اقول له لا، يقول لي لا، اقول له اه. قلتي لا؟ اه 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 يعني تأذيتي، حقك ابن يوم من حقك. قولي له اه، قولي له لا، وهو يقول لك اي، وانت تقولي له اه واي واه واي واه. Fuck you. تنباكي تنباكي أجمع جوما تنباكي تنباكي أجمع جوما تنباكي تنباكي. Oh, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck, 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 fuck. Fuck you, fuck you. هاي الحركة الحلوة فتشي كله لحس. متعودة؟ متعودة انتي تلحسين اطراف من الاشياء؟ ها؟ متعودة حبيبتي؟ زين هاي السخافة مال ان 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 تنباكي ان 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 ان. ها؟ وجهك كأنه هم طيز اخوي الصغير. انتي وابو تشيتشو نفس ذاك خشمه كان طيز اخوي الصغير، انت وجهك كله عبارة عن طيز اخوي الصغير. زين نعالجك بالدقوس لو شو تريدين؟ ها؟ لو نزلت اشياء طويلة قاعدين تسوي لها بيها. Fuck you. ربكم هاي حالة من الصبح ما يريقونه، ما تريقني هاي، ارجع انام احسن. يلا ايش كلمة. بروز طالع دشبول، ترى فارس دشبول يعني بلاعيمها طالعة. نلاحظ أن أكو انتفاخ في منطقة البلاعيم وطالع فطر منطقة البلاعيم يعني، فإننا في حالة مزرية الأخت ترى فارس، وتريد لها فشي يعني مشابه للدقوس أو مشابه للأشياء. وبما أني لدي الخبرة في مجال الطب وأنا الدكتور مالتهم إن شاء الله وبعون الله يقدرني، فأنا من لاحظت الأخت ترى فارس متسطح على فراش الراحة ومطلعة بلاعيمها اللي هي في منطقة أعلى تحت الحنجرة وفطرها موجود، فإن شاء الله دواك موجود عندي وإن شاء الله تروح منك هاي الحالة وحالة الدم باقي، وإن شاء الله. Fuck you, fuck you.